واه ناكرو، قال لي استفدت منك. شا عندك ديبلومات؟ اروح نوريلك، باغي تشوف شا عندي les diplômes؟ ها نوريلك، هادو كاع les diplômes تاوعي، بلا واحد اخرين مانيش معلقتهم. هادو كاع الشهادات تاوعي، راك تشوف، بلا واحد اخرين مانيش معلقتهم. عندي الدكتوراه تاعي، je suis docteur en pharmacie، عندي ديبلوم في l'acupuncture، الابر الصينيه، عندي ديبلوم تاع هارفارد، عندي ديبلوم في الحجامة زوج ولا ثلاثه، عندي ديبلوم في علم الطاقه، عندي ديبلوم في la coiffure pour homme، عندي ديبلوم في التجميل تاع التكوين المهني، عندي ديبلوم في صناعة المواد التجميلية، عندي ديبلوم في استخلاص الزيوت، عندي ديبلوم في صناعة العطور، عندي ديبلوم في صناعة المواد شبه الصيدلانية، عندي ديبلوم في l'anglais، عندي ديبلوم في ال commerce international، عندي ديبلوم في ال marketing. هادو كاع قريتهم. عندي ديبلوم في المساج، عندي ديبلوم في الشياتسو، الى اخره الى اخره، بلا les diplômes اخرين. انا ما نحبش ما نقرا، نبغي نقرا. لحد الان مازلت نقرا، كون نلقى شوية وقت نروح نقرا. هاو الدبلوم وين باين نديهم؟ نديهم في الحيط ولا نديهمش؟ بزاف ما نقدرش ندير لهم les tableaux، ما نكملش، ما عنديش الوقت. كون les diplômes تاعي نديهم في les tableaux ما نكملش. مايزيز ما فهمتش شحال لازم من كاس. تبعوا معنا pratique، كل وحده ونص ديروا pratique. حجامة تجميليه واه بالسيليكون تقد داوي لك الحب، ça dépend. راني ندير حجامة من فضلك، عندي الباك وحبيت نحي الخوف. اروح عنا نقلعوا لك الطاقة السلبية. ال sujet تاع الطاقة السلبية درنا عليه live البارح. هل الحجامة تاع الراس مضرة؟ ça dépend، لكن ما.